أبونا أنطونيوس بشحن شعبت ميتن عسران شوعتن عامة مرات فرنجي أبزوبا مايكل حمبرتي تبال عدي كابوبؤم كأشي قبر مدهنن عدؤم ويزرو إلان كالتان تولدو أبونا أنطونيوس ولدوم زسميوم سم يمان برهان يبال نبره جنا كود حمش عامت عتحيزوم ناب قدام أبونا اندرياس سفاء بمئتاو كفيدل جميروم كساب ديكونا تمايروم أب عصرتو خلت عامتهم ديكونا تشومو بشحن شعبت ميتن حمسان دما من كسنان كهنتن تقبلو بشحن شعبت ميتن حمسان حموشتن عامة مرات فرنجي آدمانيت ماليت حلافي قدام كوينوم بممراز نسالاسان شعبتن عامتات زخون قدام مريحهم بشحن شعبت ميتن 94 كا كاب حموشتب أباسات حد بمخان معارقة ببسنا تقبلو نايزوبا مايكل بأباس كوينوم اندا أقلقلو بشحن شعبت ميتن 98 ليك بأباس كونو دحري موت كالأي باتريارك أبونا يايقوب بخلتا شحن 4 أبونا أنطونيوس باتريارك ناي إيرترا أورتودوكس توهدو كوينوم دحر بمراسهم بعابي بصوء وقدوس أبونا شينودا باتريارك ناي قبسي أبرئس أدبارات دبرسيون قدست ماريام سرعة تقبؤ تقبرلهم أبونا أنطونيوس فليك أبزبلهم بيتا كريستيان رأساك إلاك تم حضر تخيليا زبل صنع مرقاسي نبرم عربي 13 طري كلتشحن شدشتن قدوس سينودوس إيرترا بملآت كاب سلطان دحر مقلايو قدوس أبونا أنطونيوس أب تحتي نايبيت محيور دحر مصناح بعلات 9 لكاتيت كلتا شحن 22 كابزا مكراز ملاء فتحي زتسأنا علم عرفو برختو من رديئتو من مسكولاتنا هزب كريستيان ينبر